هلاو حبيباتي، صديقاتي، ورداتي، شلونكم؟ أحبكم وأموت عليكم. حياتي، جيت اليوم وياكم فيديو جديد. اليوم شرفنا بزيارة الإمام زيد النار ابن الإمام الكاظم عليهم السلام، وحبيت أشارككم هذا الفيديو القصير. سلام الله عليك. وصلنا هنا الإمام، وهنا اكو منتزه كلش قريب يمه، فدخلنا. بعد ما زرنا، ما شاركتكم لان كلش هوسة هناك يم الزيارة، فدخلنا هنا للمنتزه، دخلنا الجهال. هنا صوت النافورة كلش حلو، بس ما قدرت انه ابقي لكم لان هوسة. مشتاقة لكم هواية. هنا فوفا وعبودي ورقوشة تقول لكم هلاو. هاي ناس صعدوا بهاي اللعبة، يحبوها يعشقوها، عبودي ورقية بس صعدوا ظلوا يلعبون. طبعا حبيت إن أشارككم هيك شغلات بسيطة من طلعتنا، مثل ما معودتكم أني أحب أشارككم بكل شي. طبعا رقاوي بقت تقفز، ما خلت إلا تقفز، تحب هاي اللعبة. اكو هواي ألعاب غيرها لكن ما أعرف ليش اختارتها. هاي ناس صعدوا فوفا وعبودي بالسيارات، بس ما يعرفون لها، اجا هو الولد علمهم. اللي وصل الفيديو لهنا لا ينساني باللايك والاشتراك ودعم القناة كي يوصلكم كل ما هو جديد من منوعات أم عبد الله. هاي أنا هيك صورت لقطات من المنتزه. كانت طلعة حلوة ويا عائلتي وأطفالي وزوجي. هينا رجعنا وأخذنا من أني حبيت أن أراويكم شوية من مدينتنا أو محافظتنا من شوارعها. هنا أخذنا لفات من برقل، وهنا جينا عالشط راح نوقف شوية. ما أعرف جي حبيت إنه أوقف هنا قريب عالشط، الأجواء حلوة. هنا أقول لكم لا تنسوني باللايك والاشتراك ودعم القناة، وانهي فيديو اليوم وياكم. انتظروني فيديوهات جديدة إن شاء الله. في أمان الله.